السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله في احسن الاحوال. اليوم جيت نشارك معكم سلوت نديرو سلو مرت خويا غادي تولد ان شاء الله. هنايا عندي شي اكثر من 12 كيلو ديال الطحين، المهم هكا شي 12 13 كيلو ديال الطحين. هنايا عندي 2.5 كيلو ديال اللوز، هنايا عندي تقريبا كيلو شوية ديال الزرارع، هنايا عندي داك انجبار. انجبار. الصوجا. ولا غير انجبار طحنتها حتى هي تقريبا نص كيلو. هنايا عندي كيلو ونص ديال الجنجلان تقريبا، المهم بلا اللي طحنتو يعني درتو في السلو. هنايا عندي 2 كيلو ديال السنيده، انا درتها في كاسرونه حيت طحنت. المهم نتمنى يعجبكم الحال. هنايا طحنت معها المسكه الحره، الكوزه انا ما درتش، عارفين هاد الوقت. وهنايا عندي قرفه. عندي القرفه، غادي ندير واحد جوج معالق عامرين حتى لثلاثة ديال القرفه، لحقاش عندي طحين بزاف. دابا البنات غادي نقسم هاد الطحين لانه عندي بزاف ما غاديش يهز لي. وعندي 2 كيلو ديال اللوز، يلاه راني قليته، انا كنقليه عاد خليته يبرد، عاد غادي نزيده من الفوق لحقاش راه عاد ما بردش، عاد باقي شوية من قليته باقي شوية خضر. المهم نتمنى هذا الفيديو يعجبكم ان شاء الله. ندعيو معاها الله يسلك وحايلها. انا هاد البانيو ما هزليش، ما عنديش، حيت هذا هو البانيو اللي نقي عندي فيه كندير فيه، اما الاخرين ما كنستعملهمش. دابا غادي تبقاو معايا حتى غادي نرول هاد الطحين مع هاد الاخرى هادو. دابا من بعد قسمتو على جوج، غادي نقسم له الزرارع عاد ونبدل الرول لحقاش عندي بزاف. هنايا عندي منجبار، هنايا عندي الزرارع، هنا عندي حبة حلاوة والنافع وزريعة الكتان. وزريعة الكتان. هنايا غادي نزيد على حسب سنيدة. هنا راه عندي 2 كيلو تقريبا، 2 كيلو ماشي عاد تقريبا 2 كيلو. غادي راني موالفه نشد لها العبار. شي وحده تقول لي راكي درتي سنيده بزاف، لا. طبعا الريحة غادي ندير هنا. غادي تبقى معايا تنزيد. دابا البنات من بعد عاوتاني زدت هذا قوقاو قوقاو عاوتاني بحال المشتح. انا البنات قوقاو كنقليه ما كنديروش في الفران، انا كنقليه حقاش واحد خالتي مسكينه تقولها لي. ودابا راني كندير غير الزرارة بين يديا وقوقاو حيت ما هرمشتوش مزيان واللوز ما هرمشتوش مزيان. المهم هذه راني كنت خلطت اللوز بعدا مع كسميتو مع الزرارة الطحين، بقي لي غير الزيت دابا. هذا راني قبيلة انا كنخلط فيه. دابا غادي عاوتاني نرجع لهذا. المسكه الحرة راني طحنتها مع سنيده. الطحين راني وليت عاوتاني غربلته علاش، حقاش عارف ملي كيبقى في البيدو كيدير دوك الكويرات. دوقي دابا شوفي ندير. هنايا البنات الزيت، انا الزيت طيبته حتى دار عاد وخليته برد باش عطيته الوقت. ها اللي هو داك الزيت. المطبخ انا صاحبي المطبخ.